Coucou les amis, j'espère que vous allez bien. Donc aujourd'hui, je vais partager avec vous une recette de tagine الحلو. Voilà, نديروه بلي fruits secs, بالبرقوق والمشماش ولا غيزا. لي غيزا سيك كاين اللي بغاو يزيدوا لهم دروك رانا نشوفوا لي زنانا لي بانان، كل واحد يدير كيما يبغي. دونك فوالا غادي نديرو الطاجين الحلو وغادي نديرو معاه واحد لو غاتو كيما يجي كيما شبح الصفراشه ولا شبح الصفراي فيه لي زاموند، وهذا هذا نديروه بنوع كوكو. تبعوا معنا ودوك تشوفوا. دونك انا نبدا بالطاجين الحلو. دونك عندنا هنا انا جو بروندر هاد لا بواط كوم ميزور. دونك عندي هنا اون ميزور تاع لي فروي سيك، هايلا برقوق الزبيب ولا المشماش. عندي اون ميزور تاع لي فروي سيك. دونك بهاد لو بول جو في ميزوري لو اي لو سكر. دونك نديرهم هنا ما بين لا ما. Je vais mesurer le sucre. Le sucre, ديرو une mesure de sucre, deux mesures تاع ندير هكا. une mesure de sucre, زوج تاع الماء. Voilà. Là, oui. Et deux. Donc, اللي يبغي السيرو تاعك يجيه مارون يدير القرفه مارون شويه احمر، يدير القرفه اون بودر. اللي يبغيه يبقى هكاك ترانسبارون يدير القرفه تاع العود. داكوغ. انا ما عنديش مشكل، اون بلوس جيم بيان لو غو تاع القرفه. دونك فوالا القرفه تاعي درت لا موتي تاع اون كويير بلوس يدير شويه تاع المزهر ونخليهم يغليو. دونك فوالا ميتنا غادي نديرو لو بسكويت تاعنا تاع نوع كوكو، فيه غرفيه تاع نوع كوكو، فيه غرفيه ان بول تاع سكر. نزيدو نديرو ان بول تاع لا شابور. هاد لا ريسيت فريمون هاد لو بسكوي لي تري تري ترو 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 بون. ديروه مع الطاجين الحلو، تسقوه بهذيك لو سيرو، ديروا لي فروي توتور، تبغوا تزينوا من الفوق بشانتيي ولا بدي زاموند يكونوا محمصين، سي كوم فو فولي. قبلتني هذه اون مينيت نحيها. هاد لا كونتيتي هادي هكا كي ديروا لا ميزور بالبول غادي تخرج لكم اون بون كونتيتي تاع هاد لو بيسكوي تاع هاد الكاطو. دونك اللي باغي غير شويه يدير بالكاس، ولا اللي وحده ولا اللي هما. انا في الدار غير انا وماما غير، بصح ندير نخلي في الفريزر دوكو معليش بالبول سي با غاف. شفت تاع نهار الصاج هادو لي زاليا دو ديريكت، يعني يوقعوا صوالح تكون تفيلمي. الله اكبر.
اوتر صوالح كيما راني نقول لكم، يعني راكم تشوفوا ما كذبتش عليكم. دونك صوالح تكونش قاعد تستنى فيهم، معليش ماشي مشكل. الوغ قلنا غرفيه تاع سكر، غرفيه تاع نوع كوكو، غرفيه تاع لا شابلور، داكوغ. غادي نزيدو نديرو غرفيه تاع لو بور، وربعه تاع بيض، وزوج لا لوفور، داكوغ. نخلطوهم كاع انصامبل، هادو نخلطوهم كاع انصامبل. دوك تشوفوا كيفاه. انا ندير لو بور يدوبلي في الميكرووند. تشوف ماما لا فيديو تقول لك بوه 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 طيحت كاع لا شابلور. علي با تشيشي رانا اونتر نو. دونك ندوبو لو بور ونولي. الوغ entre le temps اللي دوبلنا لو بور نديرو لي زو. ربعه تاع البيض، دونك لي موالفين يطيبوا نسى على بالهم علاش راني ندير هكا حبه بحبه. بصح كاين معايا، كاين هنايا راهم يتبعوا فيا دي زيتيديون. اخ الكريم عبد الجليل راه يتبع فينا. ما ديرش ديريكت لي زو تاعك هنا في الميلانج، سا طيح فيه حبه خضراء ولا كلشي يروح لك. دوكو دير هكا غير بالوحده. دونك نخلطو هذا، نزيدو له لو بور ونخلطوه. فوالا فوالا. غير بشويه عليكم خلطوا لو ميلانج تاعكم. هذا هي تري فاسيل ا رياليزي ويلي تيلمون بون. كما قلت لكم هاد لا ميزور تخرج انا بالغرفيه تخرج لكم بزاف. اللي عنده كونجيلاتور يدير في كونجيلاتور نهار اللي يسحق يجبد، سينو نديرو غير بالكاس سي تو. خالي بيتيس ما ديروش يعني صايمه كيما نتوما يعني. نشوفوا لا تكستور كيش بدات تولي لنا، يعني ماشي ترو ليكيد ماشي جامده. دونك نزيدو لها زوج تاع لا لوفور. فوالا نكملو نخلطو لو ميلونج تاعنا. يعني انا نحي هاد الخلطه اللي درتها. فوالا دونك اللي عنده دي مول ان سيليكون، انا غادي ندير دي مول تاع سيليكون باسكو عندي واحد لو مول جيم بيان لا فورم تاعه، سورتو مع هاد الكاطو مع هاد مع الحلو يعطي واحد لي في شباب في لاسيت.
دونك اللي عنده سيليكون يدير سيليكون، سينو اللي يبغي يطيب في الاخر تاع الزجاج ولا ويلي ان تي بو لو مول تاعكم. انا ندير في هادو تاع لي بيراميد فاصون ما نزيد ندير في ان اوتر باسكو غادي يبقى لي سي اون غروند كونتيتي. وكي تعمروا لي مول تاعكم دائما ما تعمروش حتى الفوق، ديروا كو لا موتي باسكو غادي تنتفخ فيها لا لوفور، غادي تنتفخ تزيد تطلع. فوالا بسم الله. فوالا كنت تشوفوني عمرت كو لا موتي. بعدا نديروها كي ندخلوها الفوغ، نديروها على درجه الحراره 160 ونخلوها حتى تحمر بيان بيان بيان. توشيوها شويه في الوسط. الا كانت طريه خلوها تزيد حتى تشد روحها حتى تيبس لكم شويه، حسوها بلي سي بون الي بيان كوي باش تنحوها. دونك فوالا بوغ هاد لو مول سي بون. نعمر ان اوتر. دونك فوالا نزيد نكمل هاد الميلونج تاعنا، نزيد نديرها في لي مول. ما قلتلكم ما تعمروش كاع باش ما يفيدلكمش، ديروا غير لا موتي. فوالا هنا عندي هادو لي دون ولا لي سفير ولا كل واحد كيشي عندهم. شوفوا شحال بنين هاد الكاطو هذا، فريمون ترو بون سورتو كي يشرب السيرو. فوالا كيما قلنا 160 170 تخلوه حتى يحمر حتى يطيب بيان. توشيو في الوسط، شوفوا الا مازال طري زيدوا خلوه، الا شفتوه سي بون بدا يبس سي بون قلعوه. نديمولا فاسيلمون. برك الا كنتو درتو في ان مول تاع حديد بوغي لو مول. الا تاع الزجاج ما كاش مشكل ما يلصقش، مي هكا تاع السيليكون عادي تاني ما يلصقوش. فوالا ممكن نديروهم او فوغ. الوغ مي زامي هنا السيرو تاعنا راه يغلي، راح نخليه 10 مينوت باش يبدا يعقد شويه. كوم تشوفوا فيه هنايا كيفاش راه شويه مارون باسكو درت القرفه اون بودر. اللي ما يبغيش هاد لا كولور هادي يدير قرفه عود. فوالا دونك انا غادي نخليه يغلي باش عاد ندير له المشماش والزبيب. نبداو بهادو داكوغ، نخليوهم واحد 5 مينوت باش عاد نرميو لهم البرقوق داكوغ. ساشون كو المشماش والزبيب والبرقوق كنت نفختهم في الماء دافي داكوغ، تكونوا منفخينهم افون حتى تشوفوهم دوبلاو الفوليوم طراويتو باش عاد نفوتو نطيبوهم داكوغ. دونك خليه يغلي. كي نشوفه بدا شويه يعقد لي نرمي له المشماش والزبيب. ابخي من مور ما نرمي المشماش والزبيب 5 مينوت نزيد البرقوق. فوالا دونك فوالا راني في 5 مينوت ملي درت المشماش والزبيب. خلوه يبدا يعقد شويه، نزيدو له البرقوق. بسم الله الله. فوالا
نخلوهم يزيدوا يطيبوا انصامبل واحد 5 مينوت ولا 7 مينوت، ونعاودو نشوفوا لو سيرو تاعنا. ما تخلوش حتى يتقال لكم بزاف، داكوغ، خلوه يكون شويه عاقد بصح كمان ماشي بزاف سيرو، داكوغ، باسكو ديجا البرقوق غادي كل خطره نحموه غادي يزيد يعقد. دوكو ما تخلوش حتى يتقال لكم بزاف. نضربو طلع على البسكويت تاعنا كما راكم تشوفوا هنا راه حمار، بصح سي جو في سا مازال طري، صباعي يدخل، دونك دوكو نخليه يزيد واحد شويه ونقلعه. فوالا مي زامي، حنا هنا راه طابلنا لو بسكويت كما راكم تشوفوا، خليته بيان هكا حتى يولي بيان دوغي. فوالا عندنا هاد لا فورم تاع البيراميد او بيان لي سفير، فوالا يجوا شابين هكا في لاسيت. سينو هنا راني درت وحده كبيره باش كيكونوا عندي ديافيتو نحطها في اون غراند اسيت مع البرقوق ولا شونتيي، هذه تاني تجي شابه. نديرها في الفريزور سا سكونجيل تري بيان. دونك انا هنا جو يوتيليزي غير هادو باسكو رانا حنا غير زوج، دونك سا سوفي. وتزينوه بلي فروي سيك، بالبرقوق والمشماش ايتو كوم سا. وهاد لو بسكوي غادي يشرب لو سيرو، سي ترو بون. Franchement, allez, c'est... Voilà. Personnellement, mon mari, il va le gâteau. Voilà, Chagal. Tiens. Hein? J'ai le diabète. Oui, le diabétique, Rabbi Chafi. Donc, il brille, mais quand tu catas. Allez. هذا هو الطبق تاع الحلو تاعنا. تقدروا تزيدوا له لي زاموند غريي من الفوق، دي زاموند ديفيلي، كل واحد يدير كيما يبغي. صحتكم.